لا لا تجيبني ريان تكفى، لا تجيبني ريان تكفى. السلام عليكم. بداية المقطع حبيت اذكركم شيء ما ذكرته في المقطع، اللي هو باذن الله الاسبوع الجاي راح اسوي سحب في الانستغرام على حسابي في سلوم، تابعوني هناك واكتبوا اي شيء على ال post الاخير اللي نزلته اللي هو لقطة من لقطات فورتنايت، سووا like follow تم، بس راح اختار اثنين باذن الله راح يفوزون بال battle pass. تابعوني في الانستغرام باذن الله قريب راح انزل لكم حسابات عشوائية، فتابعوني هناك في الانستغرام. وبس خليكم على المقطع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map سباق، واليوم معي ريان. ايه مو بوقت تمارين يا طيب. بما اني تحديتك في اخر مقطع لك على $100. ايوه خذ لك. خلني اكمل سالفتي. يلا. بما اني تحديتك على $100، هالتحدي okay map سباق، اذا فزت علي لك $200، 27,000 V-Bucks، okay؟ اذا فزت 27,000 V-Bucks. انت مستوعب سلوم اني انا دائما افوز عليك بالسباقات؟ لا مو مستوعب. بما انك تتحداني دايم، انا جاي اتحداك الحين، اليوم مطنوخ انا، انزل لي 1 في 1. لاحظت شيء. وش؟ جزمنا نفس الشيء نفس الشيء نفس الشيء. اصر؟ تقريبا. لا انت بوستار يا حبيبي، انت حقت عسكرية. ابغى اتمصلح مع جالكسي بس ما ضبطت معي. المهم map سباق اليوم ما راح يكون map عادي، ليش حاطينه مع بعض ريان؟ map سباق اليوم راح يكون teleport، في نظام teleport، في نظام اشياء غريبة مرة راح نشوفها معكم. انا قريت ان teleport قلت خليني العب ال map، لان مابات سواق كلها عادية، كلها death run ما ادري ايش، فهذا ال map في teleport، فاشياء غريبة في ذا ال map، ان شاء الله راح نشوفها معكم. فبسم الله. انا ترى ما عمري جربت map teleport، ال map اللي تقوله انت. انا جربت واحد لكن مو بنظام انه سباق، لا wait 15 second، بعد 15 ثانية راح يسوي شيء. طيب بعدين دقيقة، يلا بسم الله. هلا بي، يلا بسم الله. الله يستر، بسم الله، الله يستر. لا حلو. هذا وش شباب؟ ودعنا ال $200. هذا وش ذا؟ insert؟ وش insert؟ ضغطت شيء انا. اوه فتح لي باب. كيف اشرح لك؟ هذا ضغطت شيء شال مني ال zone. وش هذا؟ اصبر، انا ضغطته ولا ما ضغطته؟ ضغطته ولا ما ضغطته؟ انا ما طلع لي صوت. okay صوت بس انه انشال الصوت، انشال هذا. لا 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 اصبر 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 يا شباب، اصبروا. ريان مشى. والله اني دعست. يا طيب وقف لي. طيب لا يا طيب وقف لي. طيب ما في. وش ذا؟ اوه damn damn teleport، ايش صار؟ اي حولك انا ما لا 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 بسم الله. كمان كمان كمان. لا مت. ام عند ال boss انت. ايه عند ال boss هي. جمع 5 اشياء، انا جمعت الحين 2، كلنا 2 2. بسم الله. كمان الله اكبر. بعدين الحين بيجون الناس تحريات. انت عند ال boss شايف ال map؟ لا ما شفت ال map، سمعت صوت بس. سمعت الصوت. okay ليش الدرجة في ناس كذا؟ اي والله. الحمد لله. كمان الباب ذا. خشيت الباب انت ولا توك؟ اخبارك؟ 2 2. لا يا اخي دائما عند الباب. الحمد لله الحمد لله سوينا شيء، الحمد لله. سويت فتحت الباب. ما فايده. okay سويت. طيب يقولك you must switch off your. هي ما يوصلني والله، ما يوصلني ريان. شلون يوصلك انت؟ مرة خليك على ال W، خليك على ال W مرة. ضاغط ام ال W مو بابو بس. والله لازم كذا. لا هذا وشو؟ اترك ولا تقول انه معاه شيء. come on me. اح teleport كذا بس. you must وشو؟ عليك. okay كذا بعدين هذه. الله يعني كذا. الله لا okay اهم شيء عندي checkpoint، اهم شيء. وشو ذا؟ وش يسوي الحين؟ وين رحت انت؟ راح يمين، راح يمين وافتح هذه وارجع لها. وارجع لي. okay yep تحس انه مهام، فهمت؟ حلوة. في bots، في bots. كمان ابغى الباب افتحه بس. اوه شكله ما يطلق عشان switch. إيه damn شوف خلاص يلا. ذي تشغل. حلو. افتح الباب يا رب. انا اكره الباب، اكره الباب ذا بس. والله الباب ذا صعب شوي. انت وصلته؟ ايه. ذا ما ادري شلون اوقف reverse ولا درعم ولا ما ادري شو وضعه. حتى ما قدرت افتحه. ما يوصلك نص. تكفى. والله ما يوصل نص. لا وافوز $200. والله انت فاتح الباب اهم شيء؟ لا اخبارك. سكرت الباب ورجعت. عبد الخايس. معناته لو اني فاتح الباب كان دخلت على الباب. ليش ما وداني؟ دوداني هذا. ليش ما يودي قدام عيال؟ تحت الباب الحمد لله. امه شلون فتحتها؟ ما ادري، صارت خربطة لين خشيت او لين فتحت الباب قصدي. تعرف اللي قال كذا كنا روبرت كارلوس shot foul ذيك؟ والله لفني. لفت. اوه فتحت الباب، yes انجاز. دخلت. امه شلون؟ شلون ريان؟ تكفى قل لي checkpoint يا رب يا رب checkpoint. اوه دخلت. الحين هذا وش؟ ها؟ okay okay okay. لا مو okay الحين. لا ريان، لا سبقنا ريان. يلا يلا يلا. لا روح دقيقة. والله اني غبي، افخاخ اموت فيها زي كذا ليش؟ هذه الرابعة، teleport الرابع. okay لا تكفى. اح ايش صار؟ اح dropper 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 dropper. يا رب يا كريم، ايش اسوي الحين؟ ما اروح. okay تخيل تسويها مع اول مرة، والله ما ينفع. لا اخر شيء بعد في فخ، يعني واحدة من المربعات تخش فيها. عرفت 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 عرفت، ما بقول لك. لا سلوم $200 تكفى. damn لا damn والله سواليف. وش ذا؟ وش ذا؟ اما لا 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 والله كذب، والله كذب. وينك ريان؟ وينك؟ خلصت انت؟ لا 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 توني الحين نزلت من الافخاخ. اوه اوه ديناصور ديناصور. what؟ لا لا تجيبني ريان تكفى، لا تجيبني ريان تكفى. والله رهيب، والله رهيب مرة بعد. لا يا رب يموت يا رب يموت، هب عليه جالي يطيح. يا لا يقطع ام القهر. اقسم بالله ال map رهيب رهيب. حلو ريان جاب ال round الثاني والثالث ياخذ $200، كاني ما سويت شيء. رايك ال map ريان؟ اقسم بالله اسطوري. خلاص والله فكرته درعمه وبس. انفجر. يلا يلا let's go let's go let's go. الحين عرفنا كل شيء، فاللي يغلط في الطيحه وكذا هو اللي بيجيب العيد. اوه مفتوح البيبان. مفتوح البيبان. damn. بسم الله. okay بسم الله يا رب. يلا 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 كريمو. قول قول ما شاء الله. يلا يلا بسم الله. خلاص خلاص. ايوه نسيت switch، نسيته. احسن. اقسم بالله انه كريه. الحمد لله. اوه حلو. لا يا اخي ال impose صعب شوي. والله ال impose. Come on man. عيال ايش فيه؟ لا الحافة قسم بالله رقدت طلعت. Come on man. Death run سباق مدري ايش، اخر شيء قاعد في ال impose انا. يا معلم فكرة طيبة، والله عندي فكرة طيبة. علمني فكرة طيبة. ها ما معلمك. اعطيه وضعية ايش؟ تضبطها يعني. Come on. الله ما اخذت 10 balls. لا قايل اسمعك. والله لا اخذت 10 balls، اعلمك شلون غش. لا لا تاخذ ممنوع بس انا. Balls ولا ما balls؟ الله تبي العيد. مو بغش ذا ذكاء. ما اسويها بغش انا، اسويها بتعب هذا. تكفى. الله اكبر. انت هنا. لا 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 ما نضارب ما نضارب ما نضارب. ندخل عند حقتك. انا شفتك قبل شوي. لا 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 اخر ابوك قاعد. بسم الله بسم الله. الله اكثر. خله ينفعك الطقاق الحين. لا هي وش هو؟ حقي. لا لا بس هو ما يضرب ما يضرب. انا قاعد اقول لك ان ال bots كانوا ما يطقون، عشان كذا اقول لك. الباب الكريه. لا تقول لي خشيت الباب؟ خشيته. لا ايش سويت انا؟ سويت الغباء. الباب هو اكثر او اشد من ال impose. والله سويت شيء غبي. اصبر. هذا وش هو؟ كذا okay والله نسيته. لا ريان الباب مشغلنا اخر شيء باخذ. لا لا سلام صار. سلام. ليش ما يرقيني؟ ما يرقيني. كمان كمان اوه اوه كمان. لا سبقني الريال، سبقني سبقني. باذن الله باذن الله باذن الله. الثلج الثلج، بسرعة بسرعة الثلج. اللي بيموت اللي بيموت هنا خلاص GG. لا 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 الله الله الله. شوف ويني قاعد اسمك قاعد اسمك قلبي اشوفك يا روحي قلبي قلبي ام الغبنه والله حرام. يوه والله قلبي يدق. الحين تاكدنا ان اللي يسوي التحدي دائما يفوز. توقفت عند كل واحدة صح؟ لا الاولى بس وقفت، والبعد انا سمعتك على طول اعطيتها على السريع كذا. ايه run speed back back tab back tab. قلبي قلبي يا عيال $200 بتطير. ايه والله $200. صراحة اعطي تقييم ال map 10 من 10، اقسم بالله ما ولا غلطة، يعني حتى الاشياء اللي ذي ما في ولا شيء في مشكلة، يعني من ناحية ال teleport ذي الاشياء، اغلب المابات اذا بسوي teleport سوي teleport واحد جه في العيد، هذا تليبورتات كثير ولا واحد جه في العيد، ف map 10 من 10. hard luck ريان كني قلت hard luck، المهم hard luck ريان $200 راحت عليك. المهم بس هذا كان مقطع اليوم، شو المقطع عجبكم like ما تنسون زر ال like، code ال shop لا تنسون VSL. شكرا لكم جميعا على كل شيء، اشوفكم على خير، سلام.